هاني جيت اختي بالزربه باش نتقاسم معاك الاثمنه ديال بعض المواد الاساسية اللي خديت هاد الايام. عندي هنايا 10 كيلو ديال الفينو دايرة 85 درهم، 5 كيلو ديال الدقيق ديال الحلوة داير 29 درهم. عندي هنايا باكية صغيرة ديال اتاي، حيت باقي عندي اتاي خديت غير هاد الصغيرة ديال 20 درهم 200 غرام. عندي هنايا السكر نفس الشيء، باقي عندي السكر خديت غير هاد الباكيه ديال 6 غرام ونص. عندي هنايا الدقيق، pardon ماشي الدقيق، كسكسو 15 درهم. وعندي هنايا زيت العود 42 درهم ايترو. وهنايا الحليب داير 10 ديال الدراهم. هادشي اللي خديت في المواد الاساسية. بالنسبة للمواد ديال التنظيف خديت جافيل هذا ب 6 دراهم. هاد ال détergent ديال الماعن خديته ب 16 درهم، باقي عندي ال détergent كي زدت هذا واحد اخر. عندي المنظف ديال غسل الملابس، هذا صراحة شحال هذيك كنت كناخذ ب 90 درهم، هاد المرة بان لي بحال نقص الثمن ديال 75. وهاد les lingettes باش نمسحوا الاسطح والغبره وداكشي في ال ménage داير 20 درهم. بالنسبة للمواد الغذائية واحد الباكي ديال الفرماج ديال 24 قطعه اللي خديتها ب 38 درهم ونص، وجاتني غالية بزاف. تتقولوا لي نتوما التعاليق شحال باش كتاخذوا الباكي ديال الفرماج ديال 24 قطعه.